والكيس ده بقى ما فيش بيت يستغنى عنه. كيس ادوات النظافه من مجموعه سكوتش واتنين اسمه سكوتش يا ابو كريم. سكوتش مواعين ولاب مواعين سلك ألمونيا. مجموعه حلوه قوي يعني. دول هم 3 ودي في 2 الجنب ده و2 قطعه سلك و2 كمان الجنب ده. وده اسفنج، واحده هنا وواحده هنا. مجموعه حلوه قوي. افتحها لي كده يا فاطمه. المجموعه دي حلوه جدا. اظن ما فيش بيت يستغنى عن المجموعه دي. والكيس ده اهو كل ده احنا منزلينه توتال كله على بعضه. وريني كده. دي ده واحده ودي التانيه. الجهه دي خشنه والجهه دي ناعمه. تمام. وايه كمان؟ ودي كمان. ده واحده. كام واحده؟ هاتي لي دول كده. ادي كده 2 ماشي. 3 تمام. 4 يبقى 4 من دول. 4 الالوانات هم. تمام. ايه تاني؟ قطعتين سلك ماشي. والثلاثه دول يعني الكيس ده اهو نازل معانا بكام؟ كل ده نازل معانا ب 110. كل التوتال ده احنا منزلينه ب 110 بس. وطبعا ده من ضمن عروض معرض كريم للادوات المنزليه. كيس ادوات النظافه ب 110 فقط لا غير. كل حاجه فيها تستعمليها، حله تيفال، حله ستيل، حله جرانيت، كل الحاجات لازمه. والكوبايات هتخلي حاجتك زي الفل.